وعندما سقطت الرمادي واحتلت من هذا التنظيم وذهب أهلكم إلى جسر مزيبز، لم يقف معهم أحد بعد الله إلا كردستان، إلا الرئيس البرزاني. لا تعطون مجال المتصيدين بالماء العكر، اسمعوهم بالفيس، البسوهم، هينوهم، اطوا دم حتى ما حد يعبر لكم. ترملت نسوان، شو تقول للأرملة بالمدينة وغير المدينة؟ شو تقول للأرامل بالعمارة وبالناصرية بالديوانية؟ شو تقول لهم؟ شو تقول لهم؟ رحت للموت موت ورجعتها بدم وقلت لك هات قاعك واخذ لا تهتم. حالات السيف من ينسل يرد حقوق، مو يطعن غدر بظهور ولد العم. الله اكبر. الجامعات لبسوا حشد، طالبات الجامعة والمتوسطات والابتدائيه لبسوا ملابس حشد. في ليلة وضحاها ينقلب الموقف. ما لكم كيف تحكمون؟ قلت لك يا جرف، حذرتك من الريح يرد للماء روجة وانت تتثلم. اللي يذب جربة ضميره على السراب يموت، الندم جمرة بقطن ما شوف تتندم. اللي براسه الشمر ما يشوف قلب حسين، ينسى الخاطر من اطفال تتيتم. وحق هو علي انه بلا تنعاد ارحم بالجرح ما صير لك مرهم.